مالك بتاع ليه بقرف كده؟ حركتك وهمية والله. ليه انا عملت شنو؟ والله قاعد تفشلني مع ناس البيت بحركاتك دي. انت هسي مالك زعلاو؟ روك كده يا فرداو. مياو مياو. انت عارف الاصوات دي شنو؟ الاصوات دي بتصدر من الكدايس لما يكون دايرين يعبروا عن الحب والامتنان. يا اخي اسمع، ما تروق يا حبيبنا يا. يعني ما ممكن يا اخي انا اربيك اكلك اشربك وانت تمشي تتبول ليا وتعمل لي بيبي في الكنبة. ليه انت ما قاعد تعمل بيبي؟ انت بتقارن نفسك بي؟ وبعدين انا اصلا قاعد اعمل بيبي في الحمام، ما زيك بقعد بتبول في اي مكان. انا جايب لك ال litter box ده شنو؟ مشيت صرفت ودفعت وجايب لك احسن litter box في السوق. والله قاعد انسى مكانه يا اخي، والله قاعد انسى مكانه. ما انتم كل يوم بتخطوه في مكان، انا قاعد انساه والله يا man. وما بتنسى محل الاكل ليه؟ وقت الاكل تيجي تتسفسف وتتعشى 17 مرة، ووقت ما تيجي تعمل بيبي يكون عندك ذاكره سمك. ما عشان انا بحب السمك والتونه. مياو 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 مياو. اسمع، تطلب لنا تونه يا فرده، اطلب لنا. خلاص يا ماما تروق يا اخي. يا اخي والله امي زعلانة شديد، قالت الا اطردك من البيت. والله اقول لك حاجة يا صاحبي، امك دي ما كويسة. امك دي كده بتكره، في حاجة كده قلبها اسود، بتكرهني كده من جوه قلبها. امك دي دايرة تفرقنا عن بعض بالمناسبة. كيف؟ تخيل يا فرده، مشيت عشان العب معاها وهي قاعدة تصلي. يعني انا العب معاها 200، ما اكيد هلعب معاها، ده الوقت المناسب، وهي قاعدة تصلي سايد كده سايد ده، مشيت ده العب معاها. تخيل مسكتني كده وجدعتني هناك عند الباب، وبتقول لي شنو؟ اول ما سلمت من الصلاة بتقول لي تاني ما تيجي جنبي يا نجس. انا نجس؟ هي شايفاني شنو؟ ها؟ شايفاني زي الحيوانات التانية النجسة دي؟ قصدك منو؟ والله اللبيب بالاشارة يفهم. التلقيح ده اسلوب نساوين، الناس تكون واضحة وصريحة، ما تبقى خسيسه وكعبه. لا لا لا، اكيد هو قاصد الفيران يعني. انت ذاتك غلطان يا صاحبي، غلطان انك مربي الكائن ده في البيت، ياكل ينكر، اسلوب كدايس عفن. خليك معايا انا، ها؟ وفي ومخلص ليك وبحرس ليك بيتك واولادك وزرايبك، ما لك مال الحاجات دي. اي والله. اسمع كلامي هنا، عارضوا للتبني، عارضوا للتبني. شفت بشعره البرتقالي ده والله حيشتروه. شنو يا صاحبي؟ ها؟ الشمار شنو؟ صاحبك حيمشي من البيت. عليك الله؟ اخيرا ماشي؟ خليه يقد يا اخي، يا اخي اقسم بالله العظيم نشف ريقي يا اخي، يا اخي اليوم كله جاري وراي، ما عنده اي شغله. اي هو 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 كده اصلا يا فرد. والله اقسم بالله انا جاني شد عضل من الجري الكثير يا اخي، محل ما يشوفني الزول ده بيقعد يجري وراي كده وانا اقعد اجري منه. فاضي يا اخي، ما عندك شغله.